السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا ومرحبا بكم مع هذا الخبر الذي يتحدث عن هادي خليل. هادي خليل هو والده علي مهدي، وطبعا علي مهدي معروف أنه كان شاعر ومن الشعراء البارزين والمهمين في العالم العربي. وهادي خليل كان قد بدأت الموهبة معه منذ الصغر وفي عمر صغير، وكان بيحب العزف على العود، و يعني وجد تشجيع من والده وتشجيع من الأسرة. وهادي خليل هو اسمه الحقيقي كان المهدي، ولكن احتراما للاسم الديني وقيمته قام بتغيير اسمه إلى هادي ودخل عالم الفن. وعندما يحبني أحد وقد يكرهني بين شعبي، لا أريد أن أنسب اسم المهدي لها لي. هذا هادي خليل متزوج من فترة قصيرة جدا، وأنه مسلم وزوجته مسيحية، وكان الحب هو الذي جمعهم وليس الدين. والتقى بها في حفل حضرتها عائلتها ودعوتها للحضور. وهادي خليل هو من بعلبك، ويفخر بوالده الذي رباه بصدق وثقة وقيم. دائما يذكر أن والده كان له عليه فضل كبير، وأنه اللي علمه وشجعه. وأصعب لحظات في حياته كان بعد وفاة أخيه، وقال أنا أبكي على نفسي وليس علي، لأنه بجانب ملك العالم ويعيش أفضل منا أعطاه الله هذه الروح والوقت الذي يبدو أنه يجب أن يتحمله. وطبعا توفى والده بنوبة قلبية، ومات شقيق يوسف أيضا. كانت معنوياته عليه عندما غنى في على الديك، عندما سأله الديك عن الزهار توضيح هذه أن والده كان يحب الزهار، وأن له علاقة بدين شعيب وزغلول الضمور فترة التعاون. هادي خليل كما كتبت عنه اليوم صحيفة كايرو تايمز القاهرية تقول: من هو هادي خليل؟ هو مطرب لبناني له عشرات الأغنيات المفردة، كما طرح عدد من الألبومات وزوجته يا سيدة درة حنة. مغني لبناني معروف متزوج في العقد الرابع من العمر، سبق أن طرح بعض الألبومات الناجحة، وتعتبر أغنية بلبلة هي أشهر أعماله المطروحة والحائزة على مشاهدات من خلال قناته الرسمية على يوتيوب، والتي تم طرحها في عام 2019 وبلغت ما يزيد مليون مشاهدة. الكثيرون يبحثون عن هادي خليل وزوجته، وجدير بالذكر انه متزوج من قبل السيدة درة حنة، والتي نشر لها صورة له برفقته من خلال حسابه الشخصي على انستغرام من قبل. وشار الأغنية بلبلة تم طرحها في عام 2019 من ألحان سليم سلامة وكلمات عامر لواند وترتيب عمر الصبا وغناء هادي خليل. وتقول كلمات الأغنية: بلبلة عملت على الكوكب بلبلة، ويلي ويلي يا عيوني فيها تغزلة، يا نجوم على الأرض انزلوا شوفولي شو وضعه الحلو، ورد اللي هزيته ألو هزيته للشمو، جمالك يا أما بلا يا إما بلا يا ويلي قاتلني الحلا، والقلب بالحب ابتلى وبموت بس ضمه، لولاكي ما عشت الدين يا لولاكي، بحلاكي ما شفت عينيكي بحلاكي، سبحان ربي الكونك من عيون البشر حصنك، عقلبي أنا مأمنك لا تخبي ظنونه، انتي وانا ذات الشخص بوجودك ما عندي نقص، هالقمر القبال يخلص دوبني بعيونك. تلك كانت كلمات الاغنية جميلة، وكان اخر تلفزيون ظهر فيه هادي خليل في برنامج لهون وبس. وطبعا اليوم محركات البحث تبحث عن هادي خليل وزوجته، ونتمنى له التوفيق والنجاح، وشكرا لكم والسلام عليكم.